السلام عليكم مشاهدينا الكرام. تتواصل أشغال تغليف واجهة ملعب الأمير مولاي عبد الله في الرباط، حيث أظهرت الصور الحديثة تقدما ملحوظا في الهيكل الخارجي الذي يقترب من الوصول إلى شكله النهائي. وتندرج هذه الأشكال في إطار مشروع تأهيل الملعب استعدادا لاحتضان الأحداث الرياضية الكبرى ضمن التحضيرات التي تشهدها البنية التحتية الرياضية في المغرب. وينتظر أن يكتسب الملعب طابعا عصريا بفضل التصميم المبتكر الذي يجمع بين الجمالية والمتانة. وتراهن الجهات المسؤولة على إنهاء الأشغال في أقرب الآجال لضمان جاهزية الملعب وفق المعايير الدولية، خاصة مع الاستحقاقات الرياضية المقبلة. تتواصل أشغال تغليف واجهة ملعب الأمير مولاي عبد الله في الرباط، حيث أظهرت الصور الحديثة تقدما ملحوظا في الهيكل الخارجي الذي يقترب من الوصول إلى شكله النهائي. وتندرج هذه الأشغال في إطار مشروع تأهيل الملعب استعدادا لاحتضان الأحداث الرياضية الكبرى